السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، كيف حالكم وحال طيوركم؟ أتمنى أن يكون كل شيء بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم بيرد شانل. موضوع اليوم إن شاء الله سيكون حول الإجابة عن هذا التساؤل: كيف أعرف أن طيوري دخلت في مرحلة غيار الريش؟ لكن قبل الشرح المرجو دعم المقطع بالضغط على زر الإعجاب ليصل إلى عدد كبير من المربون ويستفيدوا معنا. إذن وبما أن موسم التزاوج أوشك على الانتهاء بالنسبة للأشخاص الذين بدأوا الموسم في وقته المناسب، لأن هناك بعض المربون أوقفوا الإنتاج مبكرا لأنهم بدأوا في شهر دجنبر أو يناير. أيضا هناك من أوقف الإنتاج بسبب ارتفاع أثمنة الأغذية واختفاء بعض أنواعها التي نعتمد عليها بشكل كبير في تربية الطيور. كما يعرف الجميع فإن مرحلة غيار الريش تأتي مباشرة بعد انتهاء موسم التزاوج، وهنا الطائر يعطي للمربي العديد من العلامات تبين أنه بدأ في تبديل ريشه. من بين هذه العلامات أن المربي يجد ريش متساقط بكثرة في قعر القفص أو في أرضية المكان الذي يربي فيه الطيور، يعني أن الريش يتساقط بكثرة على غير المعتاد. ونقطة أود الإشارة إليها هي يا أخي، عندما تريد جمع الريش المتساقط قم برش الماء عليه لكي يسهل عليك جمعه، لأن الريش وزنه خفيف، وإذا قمت بجمعه دون رشه بالماء سيبدأ في التطاير ويصعب عليك جمعه. من بين العلامات أيضا هو أن نسبة كبيرة من الذكور تتوقف تماما عن التغريد، خصوصا إذا قام المربي بجمعها مع طيور أخرى. وهناك ذكور إذا بقيت لوحدها ممكن أن تستمر في التغريد لكن لفترات معينة في اليوم، يعني هناك ذكور تستمر في التغريد وهناك ذكور تتوقف تماما عن ذلك، لكن الأغلبية تتوقف عن الغناء. من بين العلامات أيضا عندما تنظر إلى الطائر تلاحظ أن شكله تغير وأصبحت تظهر فراغات في ريشه، يعني الطائر يفقد جماله وريشه المنظم ويصبح كثير الحك لكي يتخلص من الريش القديم. وعلامات التعب والإرهاق تظهر عليه بشكل كبير، خصوصا إذا اشتغل في موسم التزاوج، لأن الطائر في موسم التزاوج يستهلك طاقة كبيرة، خصوصا الأنثى لأنها تحضن وتطعم فراخها، أما فراخ هذه السنة تكون نشيطة وتريد اللعب داخل القفص. لهذا يا أخي، إذا رأيت أن طائرك أصبح غير نشيط داخل القفص قم أولا بفحصه جيدا، لا قدر الله يعاني من مرض باق، لأن في هذه المرحلة تنتشر الأمراض بكثرة ومناعة الطائر تكون ضعيفة، يعني أي مرض بسيط ممكن أن يؤثر على الطائر. أما إذا كان سليم وبصحة جيدة فلا تقلق يا أخي، لأنه يغير في ريشه، وأمر عادي أن يفقد نشاطه وحيويته، لأن كل طاقته يسخرها للتخلص من الريش القديم ونمو ريش آخر جديد. لهذا يجب الاعتناء بالطيور جيدا خلال هذه المرحلة، خصوصا التنويع في الأغذية وتقديم حوض الاستحمام من 2 إلى 3 مرات في الأسبوع. من بين العلامات أيضا عند النظر للطائر نلاحظ مسامير الريش بدأت في النمو على مستوى الرأس والأجنحة. للإشارة فهذه المرحلة تعتبر من أصعب المراحل التي تمر منها الطيور، لهذا أنصحكم بعدم مسك الطيور كثيرا خلال هذه المرحلة. إذا كخلاصة لما سبق، فإن علامات دخول الطيور في مرحلة غيار الريش هي وجود ريش متساقط بكثرة في أرضية الغرفة، وهذه هي العلامة المؤكدة. أيضا الذكور تتوقف عن التغريد، والطيور بصفة عامة تفقد نشاطها وحيويتها داخل القفص لأنها تحتاج لطاقة كبيرة. أيضا نلاحظ أن جذور الريش بدأت في الخروج والنمو على مستوى الرأس والأجنحة. إذا متابعينا الكرام، إذا لاحظتم هذه العلامات على طيوركم اعلموا أنها دخلت في مرحلة غيار الريش، لهذا لا تبخلوا عليها بتقديم حوض الاستحمام، لأنه يساعد الطيور على الخروج من هذه المرحلة بسرعة. إخواني أخواتي الكرام، وصلنا لنهاية حلقة اليوم، أتمنى أنني أفدتكم ولو بالقليل. لا تنسوا دعمنا والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. نلتقي في حلقة قادمة ومع موضوع جديد بإذن الله. السلام عليكم.